وأرضاه وعنا به آمين. ورضي الله عن شيخ التجاني ومن لنا إليه وسيل كاسف الغمم، ومن تعلق بالأذيال قاطبة سب علينا إلهي أبحر العسم، وكل من طلبوا صالح دعوتنا وغيرهم من ذوي الإيمان كلهم، فاقبل إلهي يا رحمن توبتنا بالفضل والجود والرضوان والكرم. كذا أصولي وأحبابي أصولهم عممهم ربي تعميما بذي الحكم، ومن لنا محسن ومن نسيء له يا ربنا ربنا يا واسع الرحم، وما نؤدي من الأذكار جملتها فاقبل لنا بهم يا